مزيك FM، الإذاعة الأولى في تونس. الموسي عسلامة، أهلا وسهلا رئيس الحزب الحر، الحزب الدستوري الحر، مرحبا. عسلامة ومرحبا بكل مستمعين مزيك FM. 76 مقعد، ترشحت في 31 بلدية، طلعت مستشارين بلديين في 28 بلدية على 31، حكيوا عليهم بعد قليل. وريتوا الحزب الدستوري الحر أنه معناها رغم كل شيء، رغم ترشح ضعيف في البلديات، أنه ينجم معناها موجود على الأقل في البلديات اللي ترشح فيهم، وفزتوا في المرتبة الأولى في بلدية. الحقيقة لهنا نحب نذكر بحاجة أبو بكر وقلتها في موزايك قبل، راو ترشحنا في 31 بلدية فقط راو خيار استراتيجي، ماهوش دليل ضعف ومش على خاطر ما نجموش نكونوا قائمات، لكن احنا حبينا نعملوا بث تجريبي للتشريعية. قلنا اخترنا دوائر بلدية معينة، لجنة الانتخابات اختارتهم ونجحت فيهم باعتبار انه نجحنا في 28 على 31، وجينا في 20 بلدية على 28 اللي طلعنا فيهم في المرتبة الثالثة مباشرة بعد زوز التنظيم والحزب اللي توا في الحكم. وجينا في المرتبة الأولى في سليانة بفارق عريض على الأحزاب الكل بما فيهم اللي في الحكم. شخصية سليانة نعرف مليح شكون اخترتوا، وفي الوسلاتية شخصية اللي اخترتوها لأنه شخصية تحظى بالاحترام. طبعا احنا رؤساء قائمتنا وأعضاء قائمتنا وسبق قلتها، واليوم هكا أكدها الواقع. وين عندكم شخصيات وين عندكم شخصيات تحظى بالاحترام؟ وين نجمتوا تربحوا في كل بقعة ربحنا؟ وين حطيتوا وين ترشحتوا؟ وين متأكدين أنه شخصيات هذيك توزن؟ طبعا وين ترشحت؟ وين ما ترشحتوش ما كونش متأكدين عندكم شخصيات توزن. احنا خيار عملناه، قلت لك عملنا بث تجريبي. أنا جايك الانتخابات البلدية. أيوة عملنا بث تجريبي ونجحنا فيه. أنا جايك. حكم صدر ضدك حكم غيابي بخصوص الأحداث اللي كانت في شهر مارس 2011. 2 مارس 2 مارس وقتها قدام المحكمة قضية حل التجمع واللي استعملت فيها بومبا غاز، هكا ولا؟ ما استعملتش فيها بومبا غاز، اللي تم اتهامي فيها باطلا بأني استعملت بومبا غاز. بربي خلينا نرجعوا بوباك لسنين مارس 2011. اتهامك بحيازة قارورة غاز مشل الحركة. محكمة الاستئناف في تونس كانت برأتك، إلا أن حكمها تنقض من طرف محكمة التعقيب لتعيد محكمة الاستئناف نظر فيه من جديد وتصدر حكما غيابيا قضى بسجنك لمدة 6 أشهر. شوف هذا مشى للتعقيب، اي وانا ما في باليش. شوف كسر في التعقيب ورجع للاستئناف وتحكم غيابا. تحكم وانا رئيس حزب ومقري معروف وتليفوني معروف وبيرويا معروف، وما تمش احترام مرسوم المحاماة. بربي خلينا نقول كلمتين عليها الحكايه هذه بتاع ما عادش مجمده انت في المحاماة. لا، انا وقت اللي خذيت البراءه في 2013 ما هما سكروا لي بيرويا، وقتها حالوني على مجلس التأديب، سكروا لي بيرويا وحالوني على القضاء بالتهمه المفبركه هذه الكاذبه. من بعد في 2013 كيف خذيت براءه في الحكم هذايا الاستئنافي، القضاء برأني ورجعت نخدم أنا في 2013 وما سمعت بحتى شيء حتى ل 11 أفريل نهار اللي جيتك في برنامج التاسعة. وقتها أنا نهارتها تم إعلامي بها الأحكام الغيابية. أنا اللي نحب نقوله تونس الكل شافت، وربما في 2011 ما كانوش ينجموا يراو بموضوعية اللي صار واللي تعرضت له عبير موسي من عنف سياسي. هذه محكمة. اليوم الناس الكل تعرف إنه أنا مشيت رافعت في قضية حل التجمع، تعرضت للعنف، تعرضت للاعتداء، محاولة قتل ممنهجة صارت قدام المحكمة ومنعت منها بفضل أعوان الأمن. اليوم أنا قدمت شكايات، أنا رولي بهت ويقول لك الديمقراطية ويقول لك الحرية، قدمت شكايات في وقتها. قدمت شكاية الوزير الأول وقتها الباشي قايد السبسي، قدمت شكاية الوزير العدل الأزهر قروي الشابي، قدمت شكاية لوزير الداخلية وقتها، قدمت شكاية لرابطة حقوق الإنسان اللي يحكيوا لنا بالديمقراطية. حتى حد ما سمعني نتحال على القضاء ويتسكر البيرو ويعملوا الغدغسمون ويعملوا الدنيا هذه الكل. الغريب في الأمر شنو؟ أنا محامية، الفصل 46 من مرسوم المحاماة يقول لك المحامي يلزم كيف يتحال يتم إعلام فرع المحامين ويتحال على التحقيق ويحضر معه
عضو من فرع المحامين ومن بعد تحاكموا. انا من 2013 ومن 2012 ما نعرف شيء على هالتقاضي. وقتاش يجيني نهار 11 افريل 2018 قبل ب3 ايام من الحمله الانتخابيه نتاع البلديات في محاوله يائسه لارباكي وارباك الحزب، والحمد لله لم نرتبك ووصلنا حملتنا الانتخابيه الناجحه ونجحنا في الانتخابات البلديه. يمكن يقول القائل انه عبير موسي من حقها توظف هالحكم هذا لصالحها، ولكن هذه حقيقة يا أبو بكر سياسيا. هذه حقيقة. أنا تعرضت للاعتداء. شفتني جبدوا لي شعري في المحكمة ولا لا؟ أنت كمواطن اللي جبدت لي شعري تحاكمت اليوم ولا لا؟ ما تحاكمتش، قدمت ضدها شكاية هي وغيرها وتوفى فوزي بن مراد وما تحاكموش. اليوم هما في المحكمة يتشتقوا بأنه عمل ثوري اللي عملوه وأنا ما خديتش حقي، ولليوم مازلت أنا نتحاكم. قال لك أنت رشيت الغاز. نبيل بتشيش نفسه حضر نهار المحكمة هذه، قلت البارح حضر وقال للزملاء اللي ينوبوا فيا، قال لهم راني أنا أعطوني ورقة صححتها وما في بالي بشيء. قلنا له تعترف اللي أنت كذبت علينا وتعترف اللي أنت شكون هذا نبيل بتشيش الشاكي اللي ادعى اني رشيته بالغاز. حضر نهار 9 ماي وقال راني انا اعطوني ورقه ما وصححت فيها ما نعرفش على شنو. شكون عطاها ورقه؟ ما نعرفش. توا انا اتصلت لا من المحامين، هو الشيء اللي صار من المحامين. انا اتصلت بهيئه المحامين باش نحملها مسؤوليتها في احترام الاجراءات ضد المحامي كيف يتحال، وقلت لهم نبيل بتشيش يجي يعترف قدام الشعب التونسي انه اتهمني باطلا برش الغاز ونتعهد ما نتبعوش. لحظه، اليوم عندنا محكمة ابتدائي، استئناف، تعقيب، استئناف، فما حكم تعقيب آخر واستئناف آخر، لأنه في الاستئناف الأولاني يحكموا 9000 فرنك خطية شوي، ومن بعد أنا تعقبت. أنا قدامي القضاء، أنا قدامي أنت محامية، أنا قدامي سلطة القضاء. شبيه ما احترمش الإجراءات القضاء شبيه ما احترمش الاجراءات. هاني طعنت، انا اعترضت. انا شنو اللي عملت؟ انا لو وظفت لحد شيء، لكن الحق وحده يتكلم. قاعده توظف لهنا، قاعده توظف فيها سياسيين. الحق يتكلم وحده، المواطنين هبوا هبه وحده. القضاء يخدم التعليمات السياسيه. شوف القضاء سامحني كيشكينا احنا ضد تنظيم الاخوان انه عنده علاقه بالجرائم الارهابيه وانه عنده التمويل القطري، ما حركش القضاء وبدا يقول لي صفه ومش صفه. وانا محاميه وعندي فصل 46 يحميني واني نعلم باني باش تقاضيني وندافع عن نفسي، ما احترمش الاجراءات القضاء وحاكمني غيابيا بالمرسوم المحاماه اللي عندي ضمانات معينه كما المحامين الكل. يحاكموني غيابي وانا بيرويا موجود وتليفوني عند هيئه المحامين ورئيسه حزب مقري موجود. علاش نتحاكم غيابي؟ ومن اجل قضيه اللي تبرأت فيها انا. تعرف علاش تنقضي الحكم في التعقيب بكره؟ خاطر قاضي في الاستئناف ما صححش الحكم. يعني معناها احنا ولينا نصدروا حكم وقت نحبوا نكسروه في التعقيب ما نصحوش فيه. كيفاش قاضي يعدي قضيه وهو ما صححش فيها؟ ما نعرفش، ما عنديش الحيثيات. هذه الحيثيات ما يلزم المواطن يعرف. انا ما نعرفش، مانيش انا اللي وظفتها لانه المواطن التونسي يتفرج في الفيديو وتفرج في الفيديو بعينين اخرين. راهو خليني من الفيديو انا تهمت واعتدي عليا ولا انا قدامي حكم محكمه. اي هنا اعترضنا عليه وهنا نطبقوا في القانون. مشى من الابتدائي للاستئناف للتعقيب للاستئناف للتعقيب للاستئناف. وهكا ولا؟ والمرحله الاخرى بعد ما تبرأت ما علمتش بيه. انا كي حضرت ودافعت عن نفسي خذيت براءه في 2013، خذيت براءه ورجعت نخدم. لكن وقت اللي عملوا هما الاجراءات هذه انه القاضي ما صححش في الحكم وهزوه للتعقيب وتكسر الحكم في التعقيب ورجع للاستئناف، ما علمونيش وما حضرتش. أنا عندي تساؤل. يعلموني 3 أيام قبل الحملة الانتخابية. زعما صدفة. أنا عندي تساؤل معناها بعد 7 سنين قضية متاع واحد رش واحد ما رشيتش قضية متاع كذبة. لا هذه القضية لا هذه القضية دابا تقولش تحب. أما فما القضاء يقول هنا فما قضية متاع واحد عبير موسي رشت واحد بالغاز تقعد 7 سنين. أي ومازالت باش تقعد في بالك، لأنه توا احنا في الاستئناف ما نعرفوش المحكمة شنو باش تحكم، ومازال فما تعقيب آخر وينجم يتكسر ويرجع استئناف آخر. يعني القضية هذه تنجم تقعد 10-12 سنة وهي في 3 شهور ولا
اللي هي كذبه، لانه خصوم سياسيين هما ما يعرفوش من الديمقراطيه شيء. حلوا لنا حزبنا اللي عمره 100 سنه في محاكمه فضيحه تقعد وصمه عار، ويحاكموا محاميه مشيت تدافع على حزبها وحقها، وهنا يقول لك نحبوا المحاكمات العادله ونحترموا حق الدفاع. هاو الشعب التونسي الكل والراي العام الوطني والدولي يعاين في الناس هذم اللي ما يعرفوش الديمقراطيه وما يعرفوش يتعاطفوا مع الناس اللي تتعرض للعنف السياسي. لاني انا كنت اول ضحيه عنف سياسي بعد 2011، واول امراه محاميه معناها تتعنف في قاعه جلسه بروبتها، وانت بيدك قلت لي ريتها جبدت لك شعرك، اللي جبدت لي شعري تخدم لابس عليها. الفرق الوحيد لبست الفولاره بعد ما جبدت لي شعري ووليت محجبه، واليوم هي محصنه وانا اليوم ما زلت نتحاكم على كذبه. ديما الاقوال هذه روايتك تتحمل مسؤوليتها. روايتك طبعا. عبير موسى رئيس الحزب الدستوري الحر. عبد اللطيف المكي القيادي والنائب لحركه النهضه قال عبير موسى فشلت ولم تجني شيئا، وقال انه لا انت لعبت على يمين النداء ولعبت على الصراع الايديولوجي وفي النهايه فشلت ولم تجني شيئا. ويقول أنه الصراع السياسي في تونس اليوم ولا على أساس البرامج وليس الإيديولوجيا، يزي من المتاجرة بالإيديولوجيا. والله ضحكني، قريته البارح هذايا ضحكني، لأنه الناس هذوما يعني يكذبوا كذبة ويصدقوها. توا أنا فشلت ولا هو فشل؟ هو اللي خسر 3 أخماس ولا 3 أرباع من ناخبيه، وإلا أنا اليوم ربحت وبالدليل وبالحجة. أنا ترشحت في 31 بلدية، نجحت في 28 بلدية، جيت الثالثة بعده هو وبعد النداء في 20 بلدية، سبقته هو في 2 بلديات، وأنا اليوم موجودة كرقم سياسي صعب. واليوم العزوف متاع التوانسة في الانتخابات السبب وجوده هو في الحكم ووجود حزبه اللي ما عندوش برامج. يحكي على صراع البرامج، يتفضل يقول لنا في 7 سنين هذوما شنو برامجهم هما، بخلاف انهم ينشروا الفكر الاخواني، وبخلاف انهم حلوا اتحاد القرضاوي، وبخلاف انهم جابوا مركز الاسلام والديمقراطيه، وبخلاف انه عملوا هيئه مشايخ تونس متاع الافتاء الموازي. شنو برنامجهم؟ الرش متاع سليانه هاوكا اهالي سليانه جاوبوه واعطاوا المرتبه الاولى للحزب الدستوري الحر، واليوم مازالوا ما تحاكموش هما على الرش، ومازالوا ما تحاكموش على جرائمهم وعلى تسفير الشباب الى بؤر التوتر وعلى ذبح الجنود والامنيين. الناس هذوما عاملين عمليه هروب الى الامام. انا نقول له ما لعبتش على يمين النداء ولا على يسار حتى حد، انا لعبت لعبه وطنيه، انا شديت في مواقفي وفي خطي السياسي ونجحت، والمواطن خرج وصوت لي. في الأثناء أقول الخوانجية الذين دخلوا مرحلة من النفاق وقاموا بالاتصال بعديد من قيادات الحزب الدستوري الحر للتحالف معنا، لا تضعوا أيديكم على هواتفنا. صار هذا هما فما ناس ما تعرف عاد انت توا بعد الانتخابات الحزب الفلاني يحب على رئاسة البلدية والحزب الفلاني يحب على رئاسة البلدية، وبالتالي حاجتهم بالأصوات وبالمكملين وبكذا. ألو عسلامة سي فلان، والله فرحنا لك ويعطيك الصحة ومحلاها النتائج واحنا وخيان وتونس للناس الكل. شوف قلت لهم أنا في الفيديو اللي هبطته، خاطر احنا بالحق رؤساء القائمات متاعنا والناس اللي نجحوا هي كنا ناس متربيين وناس وقت اللي يجيهم تليفون ما عرفوهش يهزوا من بعد عنده باش يقولوا لهم، باش يقولوا يعطيك الصحة. أنا حبيت نقول لهم راهو النفاق والمراوغة والتظاهر بالتسامح وتونس للجميع راهو لا ينطلي على الحزب الدستوري الحر. مشروعكم الإخواني نعرفوه. أنت في بالك كيف نجحت خرجت النتائج لهنا وهما نجحوا ظاهريا الإخوان متاع مصر يصفقوا خرجوا بالكراهب، لأنه هما يتصوروا أنه بعد فشلهم الذريع في مصر وفشلهم الذريع في دول الربيع العربي اللي اليوم قاعدة تنتصر، في بالهم باش تولي تونس الحاضنة للإخوان، وفي بالهم سيدهم الشيخ اللي لبس كرافات ولا اسمه الأستاذ باش يتربى على عرش تونس، وباش يتربوا هما على عرش تونس تحت غطاء المدنية. وقت اللي تولي تونس حاضنة للإخوان تو يوريونا وجههم الحقيقي. الحزب الدستوري الحر ما يصدقهمش، لأنه ادخل الموقع متاعهم اليوم، البرنامج الأصولي متاعهم متاع الثمانينات مازال موجود كوثيقة اليوم معتمدة، وبالتالي لا غيروا برنامجهم لا غيروا هويتهم لا نسلخوا على الإخوان لا بدلوا حتى شيء، بالعكس قاعدين يستبلهوا في الشعب التونسي ويستفيدوا من الانتهازيين وقلبة الفيستا متاعنا اللي قبلوا انهم يترأسوا قائماتهم وقبلوا انه يبيضوهم ويلمعوهم. الحزب الدستوري الحر برشا تجمعين مشاو معه انتهازيين،
انت هزيين، انت هزيين، والتاريخ لن يسامحهم، لانه تنجم تقلب الفيستا تمشي لحزب اخر ما فيهش الخطر، اما تمشي تبيع تاريخ تونس وتبيع صورتك انت وانتمائك السابق للاخوان اللي جايين بمشروع ظلامي ريناه وقت الترويكا. انت تعرف نقول لهم وجهكم الحقيقي ريناه وقت الترويكا، والشعب التونسي يخرج وتصدى لكم. اليوم بدلتوا التكتيك، وليتوا توا تدافعوا على امراه على راس بلديه تونس، ووليتوا ما تدافعش عليها. انا ما ندافعش على اللي يمثل الاخوان، امرأة على الراس والعين، أما إنهم يستعملوا ورقة المرأة وإنه يستعملوا صورة مرأة ظاهريا حداثية باش يلمعوا صورتهم في الخارج وباش يعطيوا التطمينات للخارج إنهم هما مع حقوق المرأة ومع تبوء المرأة مسؤوليات العليا. الورقة هذه يلعبوا بها لكن لن تنطلي علينا. وسعاد عبد الرحيم خلي نوجه لها اليوم رسالة، إذا كان هي فاهمة وفي بالها إني حاطة الصورة متاعها اللي استثمرت فيها دولة الاستقلال وهي حطتها على ذمة الإخوان باش يخدموا بيها اليوم في البلدية وينقصوا على أرواحهم الضرب اللي جايهم من الخارج ويلموا صورتهم، راهي هي غلطة. عبير أنت غلطة، وكان ما في بالهاش، استنى خلينا ندقق لك لحظة واحدة، كان ما في بالهاش هاي ولات في بالها. باش ندقق لك، تفضل. هي في الاتجاه الإسلامي وفي الشباب في الجامعة وكل منتمية معناها مش بعيدة على النهضة. شوف إذا كان هي منتمية وفاهمة شيء هذا يعني هي قاعدة تحط في صورة المرأة التونسية على ذمة الإخوان وقاعدة تبيع في قضية الوطن وفي دولة البرقيبية، والتاريخ لن يسامحها. إذا هي ما في بالهاش وبعدت عليهم واليوم زعما ما في بالها بشيء، هنا قلنا لها ونورناها ونحملوها مسؤوليتها التاريخية. أنا مازلت ما نفهمش معناها أنت تعمل في السياسة ولا فيش تعمل؟ نعم في السياسة وندافع على البلاد. كي تعمل في السياسة تتوقع ديما أنه في السياسة الواقع ساعات يفرض عليك حاجات واكراهات. نتصور كان جبت انت نفس المقاعد نتاع ليدا تونس مثلا في 2014 تلقى روحك مطالبه ما عندك حتى حل الا انك تشارك حركه النهضه باش البلاد تمشي. لا ما شاركش حركه النهضه. شو صار؟ كان ربحنا احنا في 2014 بالوعود اللي قدموها هما، نحط الشعب قدام مسؤوليته، نعمل حكومه فيها ندائيين اللي هما انتخبهم الشعب ونحط معاهم كان نحب كفاءات مستقلة وإلا كفاءات حداثية أخرى، ويتفضلوا الإخوانجية يجيوا ضدها ولا يعملوا أي حاجة اللي تمس من استقرار البلاد. نخرج للشعب التونسي ونقول له انتم عطيتوني ثقتكم، هاني أنا شنو اللي عملت وشوف هما اش عملوا، وكان لازم نعودوها الانتخابات وما فما حتى مشكل. وكانت عودة الانتخابات وقتها ما تاخوش النداء 86 مقعد، لأنه الشعب التونسي باش يزيد تكبر في نظره تولي تاخو 120 مقعد وتولي ما عادش حركة النهضة تحكم فيها. والأكثر من هذا نقوله لك بوبكر، اليوم هما خرجوا من مرحلة الاضطرار اللي زعما مضطرين إلى مرحلة التحالف الاستراتيجي. اليوم ولاو يتشتقوا به التوافق ولاو يسوقوا فيه كنظام حكم، يعني ما عادش مضطرين سيء. اليوم ولاو راسين في شاشيه، وتوا في الانتخابات توا المده هذه كي يتصلوا بينا وبقياداتنا اي صوتونا باش احنا نبعدوا النهضه، اي وبعد ما صوت لك انا ومن بعد تعاود تحط يديك انت مع النهضه، معناها اصواتي انا هزيتهم لها. لا لازمك تفيق على روحك. لا انا فايقه على روحي بالكدا. أنا أنا جبت 10% تقريبا من الأصوات في المناطق اللي ترشحت فيها. 0.1.30 1.1 على المستوى الوطني اللي هو أنا جايبة 31 بلدية يحطوني مع 350. لا سامحني، التقديم النتائج اللي عملته هيئة الانتخابات يضحك، لأنه حتى اللي ترشح في 350 بلدية كيما اللي ترشح في 70 بلدية خيار استراتيجي عندي. أمورك حاجة تخصك دونك تحمل. أنا متحملة. أنا قلت لك عملت بث تجريبي على 2019 ونجحت فيه. نجحت فيه. دبر راسك مش موعدنا في التشريعية. الانتخابات تجي تقول سامحني عبير موسي حزب الدستوري الحر راهو لأنه عمل بث تجريبي إذن نقدروا أنه في البث التجريبي نتاعو هذا يلزم نقولوا راهو جاب 10%. احنا لسنا في حاجة إلى شهادتهم، أنت ماكش فاهم. 0.0 تشرفنا وال1 تشرفنا وماناش مستحقين باش يشهدوا لنا. أنا 0.0 مش أنا قلت، برهان بسيس قال. برهان بسيس أنا كيف قابلته في الوطنية ما سلمتش عليه، قال لي تفضلك انت مد يدك. قلت له ليه يا برهان خيبت ظني، انت كنت مع بن علي وقبلي انا وتعرف شنو معناها خوانجيه وتعرف شنو معناها غنوشي. اليوم بعتوا القضيه وعملتوا لهم القوانين اللي حبوا عليهم وصادقتوا لهم على كل شيء، وجاي قال لي ليه كان مش احنا راهو كلاو البلاد. قلت له عليهم مازالوا ما كلاوهاش البلاد، هما كلاوها بحضوركم بمباركتكم ومصادقتكم. اذا ما نحطش يدي معاك حتى تفكوا الارتباط. انا اليوم
طالبة نيابة على مناضلي الحزب الدستوري الحر متاع الصفر فاصل وفاخورين بها انه يفكوا الارتباط. وتوا غدوة عنا اجتماع مع المستشارين البلديين متاعنا اللي طلعوا باش نعملوا عملية حسابية في كل بلدية. نداء تونس ينجم يتحالف مع الأحزاب المدنية الحداثية وما يحطش النهضة في الحكم. أتوا نشوفوه يضحي بمصلحة تونس يخرج بيان رسمي من قيادته الشرعية ويعلنوا فك الارتباط مع الإخوان. وقتها احنا نمشيو. وإلا المستشارين متاع النداء إذا كان قيادتهم ترفض فك الارتباط بصفة قانونية على الملأ أمام الرأي العام ينسلخوا هما ويقعدوا مستقلين ويحطوا يدينا معهم. فيما زاد على ذلك ما نحطوش يدينا معاهم. عنا المستقلين في البلديات وما حاجتنا بالمناصب. وموعدنا 2019 يا أبو بكر. نحب نقرأ هذا موعدنا 2019. نحب نقرأ هذا أنه اليوم أمام الفراغ اليوم الموجود وخلينا نقول تراجع نداء تونس إذا كان ما نقولش فشل. وأيضا الأحزاب الديمقراطية التقدمية فما فشل. احنا نجحنا هما فشلوا ربما. احنا نجحنا. لا احنا نجحنا بامتياز. نجحنا بامتياز. حتى 10% في اللي ترشحت فيها من شويه نجحنا بامتياز. لا ارجع. نجحنا بامتياز. هنا الارض. شوف يا ابو بكر عندنا تعتيم اعلامي وعندنا اقصاء وما عندناش فلوس ونجحنا. هنا الارض. هنا تونس. هنا الارض. هنا تونس. هنا تونس. اي هنا تونس وساقينا على بشوي عاد في اللي ترشحت فيهم جبت 10%. نمشي معك في المعطيات دونك ما تسميش نجحت. خلينا نجحنا. هما قد يجيبوا. هما قد يجيبوا. عندي لحظة. أول واحد قد يجيب باش يجيبوا 60 ولا 70%. تي لحظة 10% ما تسميش نجحت. مما يعني أنه لابد من بديل قادر على الحكم كما كنت تقول أنت بأغلبية في 2019. هذا الهدف. شنو المشروع السياسي التقدمي الديمقراطي التجمعي الدستوري الكذا اللي نجم يكون موجود مقابل أحزاب أخرى اللي توجهها مخالف ومعارض؟ شنو التنازلات اللي تنجم تصير؟ شنو المشروع اللي نجم يلم الناس هذوما الكل على الأقل المتشابهين يا سيدي نجموا يتلموا يكونوا مشروع شبيه بتجربة 2014 لنداء تونس وأما يكون عنده أكثر قدرة على النجاح بأكثر مقاعد. خلينا نتفهموا في حاجة. أعطيني كلمة. أول خطوة يلزم يعملوها الناس الكل إنه يسميوا الأشياء بمسمياتها وتفتحوا القضايا اللي رفعناها ضد الإخوان في الإرهاب وفي التمويل السياسي المشبوه من الخارج وفي شبكات التسفير. إذا كان أنت هذه قضائية نحكي سياسة يا أبو بكر احكي لي سياسة. خلينا نحكي معك سياسة. الناس هذوما اليوم احنا عملنا محطة انتخابية ما فيهاش تكافؤ فرص. اليوم الناس هذوما خذاو سبق متاع 7 سنين خذاوه بالاقصاء وبالتمويل المشبوه وبالمصافات للدوله اللي خذاوها. نحكي معك على البديل. هيت نحل البديل يلزم الساعه نحيو حذيه عدم تكافؤ الفرص. المجرم نقولوا له مجرم خلي يظهر شكون مجرم وشكون لا. هذه الاولى. الحاجه الثانيه انه اليوم يلزم فما حزب عنده هويه. هالحمص والزبيب والكلنا كيف ما فماش. يلزم عنا هويه وطنيه. اذا الاحزاب اللي جايه نتيجه الربيع العربي نقولوا لها راك نتيجة الربيع العربي ويقع باهي فيما زاد على ذلك انسى الخصم اتكلم على الاصدقاء. الحزب الدستوري الحر اللي موجود اليوم مادد يديه للمجتمع المدني للمنظمات الوطنية للمواطن التونسي للأحزاب اللي مش منخرطة في المنظومة هذه وما هيش وليدة المنظومة هذه وينجموا يكونوا قوة كبيرة. واليوم قاعدة تتشكل راهي القوة. اليوم حملة المساندة اللي ريتها أنا في الساعات اللي فاتت راهي تنبئ بكل خير لأنه فما نخبة بدأت تتكلم وتقول الحقيقة. فما مجتمع مدني وجمعيات بدأت تتحرك. فما منظمات بدأت تتحرك تلم رواحة. يا أخي باش خرجنا المستعمر احنا الحزب الدستوري التف مع المنظمات الوطنية. نحمل اليوم المسؤولية للمنظمات الوطنية في البلاد إنهم يدفعوا إلى محاسبة الناس اللي ذبحت وقتلت وسفرت شبابنا إلى بؤر التوتر ويطهروا المشهد السياسي. وإحنا مشروعنا واضح تنقيح الدستور تغيير النظام السياسي تغيير النظام الانتخابي وإنه اليوم نحميه تونس من القانون الجماعات المحلية الكارثي اللي جاي باش يفكك الدولة. شكرا جزيلا بارك الله فيك عبير موسى كنت ضيفتنا في ميديشو.